عافاك جاوبني شنو ندير. ايوا راك خنقتيه، عطية مساحه. كتفقسوني، قولوا لي علاش، قولوا لي علاش. حيتاش الحل الوحيد انك تعاودي تصحي العلاقة ديالك مع الشخص اللي كتحبيه هو انك توقفي للحظة او وقت وجيز على الاعمال او الاهتمام اللي كديريها تجاهه. الحل الوحيد هو انك ديري واحد ال pause خفيف بلا ما يحس لهادوك التعامل والاهتمام اللي كتعطيهم ليه. علاش؟ حيتاش نتيا حسستي على ان هذاك الشيء اللي كديري ولا واجب عليك ماشي فضل منك. ملي غيعرف ويقتنع بان هذاك الشيء اللي كنتي كديريه فضل منك ماشي واجب، غيعيد الحسابات ديالو لاتجاهك وما غتبقايش خانقاه. فهمتي؟ هادشي الا استثنينا انك انت زي في حياتي، انك انت بومه نعاود لك تبكي منى مورينا. هادشي الا استثنينا انك انت تسريناه عند النظر اليك. فهمتي؟ الا ما كنتيش تسرينه راه غتقولي هاد كمال باش زاد فيه ومالو زيد في حياتي وهاتي وحنايا كيف. فهمتي ديك الهضرة اللي ولاو دابا باغيين يديروا بها ال buzz على ظهر كمال الباشا. راه دابا اللي مات لها التفاعل ولات كدير زيف حياتي وتقول لهم وهذاك اللي كيقول زيف حياتي وراه غنجي نخرع لك انا مزيانه الكادي. عاد كتسناني نجاوبها. واش نتوما عارفين على ان الوحيد في التيك توك اللي ما كيجاوبش؟ واش اخباركم هادشي؟ انا الوحيد. امتى غنجاوب؟ غنجاوب شي حد مسني، فهمتي، حركني. واش حتى حنا اللي عطيناه على اللي مالين وبدا ينبح نجاوبو حنا مسالين قبنا. ولا اسمح لي وبارك هاد الاجوبة اللي كنجاوب حبابي اللي كيجيو عندي نجاوبك حتى ولا تتي. اي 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 مزيان. يلا عطيني تعليق. حاجة ولا زاد نتوما عارفين انا كنشاتي كندور هكا ونطق الرق ونسيب لي كلشي باش بنادم يجعر في بلاصتو. عب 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 عب. امان العزيزة، فهمتيني اختي اش قلت لك؟ ما بغاش تفهمني، هي باقا كتظن على ان الزوج العظيم قرة عينيها انها قد ما تعاملت مزيان قد ما هو غيجيب تأنيب الضمير ويحس بالتعامل ديالها. لا لا، مروا من هادشي بزاف منك وما وصلوش لداكشي اللي بغاو يوصلوا. حنا كنتعاملوا وكنهتموا بانسان حاس بالاهتمام والتفاعل والتعامل ديالنا معاه. الا كنتي تكظن على ان اهتمامنا بك وتعاملنا معاك واجب ماشي فرض. وتحياتي واخلاصي. صافي دابا هادي بومه ملي كنقول لها انا بحال ما كاش كتمشي دير، اش قولوا لي اش غتمشي دير؟ غتمشي غدير العكفه وهي تزيد الملحة، هي تنسى الزيت، فهمتي؟ كتبدا تهون فيها وتمشي تجلس ودير ومقندشه، وهو كيشوف الصباحات ويلا يعطي لدير ما مصيبة شو كي دايرة، فهمتي؟ وكتزيد طين بله وكتجي عندي انا الغد ولا بعد غدا ولا يومين ولا 3 ايام تقول لي ودرتي هذاك الشيء اللي قلت لكم. اختي فهميني انا اش كنقول، راه قلت لك تسرينا عند النظر الى هذه، راه ما اختلفناش في هذه، راه قال رسول الله عليه الصلاة والسلام. نقول عليه الصلاة والسلام. هو انت دابا كأنت ما عندكش القدرة انك تعجبي واحد تحت سقف واحد، راه مشكلتك ماشي مشكلة الباشا. نريده وما تعصبينيش. يلا باقا يا زلة، باقا يا هازه الشطابه وكراطه. وانتي نعاود لك تبكي راه كيمشي يخونك مع وحده تحت الرموك فوق التراب، والله ما كيسول على شي حاجة. نعاود لك تبكي وكيمشي يكري عقنت، كيبدا يقول لي راه l'appartement شوية ما جاتش مولات ال ménage، تا هما دوك الكرايه ديال 4 ريال وما جاتش مولات ال ménage وتراك عارف. كيقول لي ماشي مشكل. علاش؟ حيت الهدف هو يتجمع مع الانسانة اللي كيظن غيحس معها شي احساس مختلف على مرته، راه ما كاين لا احساس لا والو والو. حيتاش غنقول لك واحد القضية، وانا راه فهمت هادشي، راه نتوما هضرتي راه ولات كتزعج بزاف، فهمتي؟ وصلت بزاف وغيرت بزاف. ها يعني هضرتي مبقاوش كيختلفوا عليها بزاف. ما علينا، الاختلاف بين هذيك الانسانة اللي غيتلاقى معاها وانتي شنا هو؟ ماشي هي زوينة عليك، ماشي هي نقية عليك، هي انك انت مضمونه في العلاقة الجنسية او في العلاقة الحميميه. هي لا، هاد حنا كنديرو مجهود باش نوصلوا للعلاقة الحميميه، هذاك المجهود، هذاك التمسمير، هذاك فهمتي، هو ال plaisir الحقيقي في العلاقة الحميميه. حيت انا قلت، انا الوحيد اللي قلت لكم على ان العلاقة الحميمية كتسالي فوق الناموسيه، راه قلت عليكم وما نعاودهاش عاود. العلاقة الحميمية كتبدا ملي كتحطي كاس الماء ولا العشاء اللي كنتعشاو، هذاك التوتر، هذيك الرغبة في انني نوصل لشي حاجة هي اللي كتخلي عندي الشهوه. متي انا عارفك غنحل الباب، غنتم جاي، غنقول لك دخلي، غتمي جايه. بيض الله وجهك، حياك الله. هاي هاي، لا اسمح لي، وانا شوف الله مبايد لي وجهي والامارات فوق راسي وانت تحية ليك، ولكن انا ما اقتنعتش. مالك حياك الله على من لي ديك جيتي تحيد 2400 اللي عندي ماشي انا. لا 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 لا، زعما حنا ها حياك الله، ايوا سيدي ها تتحياك الله. ويظنون كمال الباشا كيقرا من جميع النواحي للاسف. ارتاح عقلي ارتاح، انا مزاوق عقلي ارتاح، ارتاح انا مزاوق. عطيني تعرف هاي بيض الله وجهك. هاي ها راجلي قهرني وكل شيء عليه. اييه راجلي قهرني كل شيء عليه، وخوتو ديما يتشكاو ما عندناش، وامو كدور ليه. شوف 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 شوف، يشهد التاريخ ويشهد الناس اللي متبعيني من الاول على انني كنقولها دائما وابدا وغنبقى نقولها. المراة اللي كتظن انها غتغير طريقه التعامل ديال الراجل مع والديه ولا مع خوته هي امراة غبية، نقطة نهاية. فهمتي؟ حيت الشعور اللي كتعطيه مو خوته ملي كيساعدهم ماديا ما غتعطيهش ليه التيه. حيت دابا القالب فين كاين؟ في اللي كيكبر بينا، في اللي كيطلعنا، في اللي كيزغرت لينا. فهمتي؟ خويا وديال قلبي، ولدي وديال قلبي. هذاك الشعور بالانا اللي كيرفعوه ليه بهذيك الهضرة غيخليه دائما وابدا كيتعامل معاهم، بغيتي ولا كرهتي. المراة الذكية شكون هي؟ هي اللي كتدخل في المنظومة ديال امو وخوه واختو. يعني الاستاذة العظيمة باش تبداي تشكاي على شي حاجة انا كنديرها، لقاي شي حل باش تقسمي معاهم هذاك النصيب اللي كيدي وانت ما كتصرفيش عليه. والله ما نص خبزه ولا خبزه كاملة. صافي اختي. ايوا دابا انت حنا عطيناك حل مبدئي انك تتي تدخلي للمنظومة، انت كتخمي لا كيف تخو على انه لا ما بقاش كيعطي لمو ولا كيعطي لخوه راه غيدير الفيرما وغيدير العمارة، لا غتجي صاحبته غدير ليه كلشي، حيت هذوك الفلوس ربي ما بغاش يتصرف عليه، ما غيتصرفش عليهم. فهمتي؟ لهذا اليوم قررنا نحن اشنو؟ يلا سير. انت راه كنقول لك اللي كاين طرتي نزلتي غتبعي هضرتي. وما كي دايرة تتي ندخلوك من النصائح، تتي ندخلوك من الباب ديال النصائح ونبداو نصحوا فيك زعما تتي راه هو تي سيري تيوما هزيتو الهم وانتم باقيين صغار. 18 عام انا باقي كنبول في الفراش. انا اللي باغي نعطيك النصيحة دابا بين قوسين تعبير مجازي، باقي كنبول انا الهم. سيري حيدي عليا هي يا بلادي، بولي على راسك شوية وسيري وتوسخي وتملقي وخطئي وما غير يكذب عليك كذاب يقول لك شي واحد يعطيك نصيحة ما مرش منها ولا ما شافهاش. واحسن واحد كيتعلم شكون هو؟ هو اللي كيخطا. شريطة انه يستافد من الخطا ديالو. وماشي قلنا لك خطا يسير يحيد يسرولك في الزنقه، حيت يا بومه مسروله فايقه مع 12 شاري لك Infinix، راك دخلتي عندي انا نسمعك انتقل لك ودنيك. الخطا كيكون بقواعدو، فهمتي؟ الله يرضي عليك. ماشي انا نحيد السروال ونبدا ندور مع الدراري في الزناقي، ولا صاحبتي نبدا نعاود ليها على صاحبي، حيت تي راسك في عا واحد داير ستيكا، واحد هاز الريعه، وهادشي اللي في راسك تي دابا البومه. يلا سيري ني مصيبة هذا. قالت لك 18 عام باغا نصيحه، كنتي عندي انا ندير لامك الفلاقه. قال نصيحه، عطيت لبوك واحد الكراطه. اي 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 ورينا كانوا عندك جوج بوكسات ومشيتي نعضك من ودنك، من هنا نعضك جوج بوكسات مشاو عند كاين ناس مورينا ديالنا السموحات. يا اختي على وانا نسامحك، انا تكوني زوينة نسامحك، تكوني خايبة ما نسامحك، ما نقبلك، ما نبغيك، من فهمت؟ حيت انا عارف الدنيا اش باغا. وحده خايبة كتقول راجلها كنعترضك، يقول لها والله لا بقيتي في الدار. الزوينة كيقول لها علاش درتي بحال هكا، علاش درتي بحال، حيت عارفه غتخرج كلشي تابعها. خايبة كلب ما ينبحش عليها. انا عارف شنو كاين. خويا راك عزيز، الله يحفظكم ليا، نتوما راكم عزاز، كذب عليكم. الى ان يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. عندك يصحاب لك على ان ربي الا كان كيحبك راه كيحبب الخلق فيك. وتا انا ما عارفش، ياك ما عارفاش علاش كترتاحي ليا، ما عارفاش علاش هضرتي ماشي شي حاجة وكتعجبك، ما عرفتيش علاش انت كتبقاي تشوفي فيا بالسوايع. هذا مال واش كيقول كاع هذاك الشيء ديال الله. بابا كمال كيتعامل معايا مزيان مني عرفني كنبغيه تبدل عليا ولا باغي غير السبه. كيتعامل معايا مزيان ملي عرفني كنبغيه؟ لا ماشي ملي عرفك كتبغيه، ملي عطيتيه كتر من القياس عرفك كنبغيه. كاش من عرفك كنبغيه؟ تدي هضره خاوية كتكذبوا بها على راسكم. عرفني كنبغيه وتبدل عليا، وانتي عطيتيه كتر من القياس، كبرتي ليه البعرة. عرفني كنبغيه، كتعرفوش تعاملوا، فهمت؟ تيبغيه وحبيه. شكون قال لك لا؟ راه كاين اللي كتحب وائل كفوري عا في التلفازه كتموت عليه، كتموت على وائل كفوري، فهمتي؟ فغيتكبر عليها. ما لا ماشي هكاك، ماشي هكاك. لا ملي كتعطيه كثر من قيمته. هذه هي الصراحة اللي ملي كتعطي الانسان كبر من الحجم ديالو كيشوف راسو عليك. ملي كتقابليه بعيوبه كيعايرك بعيوبك. سالينا. حنا خاصنا نمشيو في حياة 1 + 1 كتساوي 2. خويا في اطار الاحترام والتقدير، غتعاملني بالزوين غنعامل بك بالزوين. ونفتح واحد القوس، وحنا عارفين على ان المبادرة كتجي من الراجل، يعني انت مرآة ديالو، هو تعامل غنرد ليه الجميل، ما تعاملش ما غنتعاملش، غنبقى انا وياك بخير وعلى خير، وكتحترمني وكتقدرني، وما باغيش تسمح فيا وما باغيكش تسمح فيا. ما ملي هو غادي مع صحابو تي كتشوي فيك العافية، فينك اش درتي؟ هو دير مورا كيضحكوا عليه مع صحابو، كيضحكوا عليها مقشبين بيه، وتي كتصحابيه راه كيتلوط على الدريات وغادي ومخرج يدو من الدجاجة زعما وكلشي كيدير ليه اوه كتصحابي تي كتشوفيه تيا توم كروز، فهمتي؟ هنا عندكم كرواسه. دوك شوفي نقولك واحد القضية، ما تبقايش تظني الظنون اللي كتضرك في قلبك، فهمتي؟ الله يرضي عليك. هذاك الشيء هذاك خزعبيلات اخو خاوي. والمراة اللي كدير هدف واحد وكدير مجال واحد او طريق واحدة في حياتها هي راجل، كتكون مراة فاشلة ومراة ما كتمشيش في العلاقة الزوجية بعيد. تا لا نجحات ومشات وبقات مزوجه كتعيش معذبة. اختي ربي. عطاك رزقك بحالك بحال اي رجل. كاين بزاف المجالات اهتمي بهم، وانت على علاقة مع انسان سيري شوفي قرايتك وشوفي خدمتك وشوفي la salle وشوفي صحتك وشوفي بزاف الحوايج. ما نجحتيش، من تخاصمتي مع صاحبك، ترقيتي في الخدمة ديالك، غتنشطي وغتضحكي واحد 10 دقائق و5 ثواني تفكري تقولي شو كنت غن partager مع هاد الفرحه، وغاده ونمشي la salle نحيد الطاقة السلبية ونرجع لداري نعس. التي خاصك تبقاي حاضيه حماد تيملك فينك، علاش ما سولتيش فيا، توحشتك. هاد الهضرة خاويه، هادي هضره ما بقيناش حاملينها حنا، ما بقيناش حاملينها. توحشتك ماما، خالتي، اي تي خالتك ما عمرك قلتي لها خالتي، كتعيطي لها بسميتها امو. هو في الاول خالتي، لا عاد تصنت لماماك، لا ماماك مسكينه راه هي اللي مربياك. عاد كتزوجي بيه كتولي المشكل الوحيد في حياتك هي امو، ما لا عم تابعانا، ما لا عاد نقر، وما لا هي جاية عندنا غاده، وما لا صافي قا شو داكشي باين. وما تجيش عاد دير ليها ودي تقول لي لا لا حنا ماشي هكا. والله يهديك، والله يهديك، راه كتهضري مع باباك نجود اختي العزيزه، راه كتهضري معايا انا راه bac+8 في هادشي، حياة المفاصل ديالها عارفهم. عمري قلبك بالله، فهمتيني؟ نعاود لك تبكي. خوا الخاوي، خوا الخاوي، كتجتهدوا في الخوا الخاوي. صافي انا هادشي اللي كرهته في بزاف العيالات، كتحمس واحد الدرجة كبيره، ملي كيعطيها بالظهر كتبدا تقول لك وانا تقت فيه وانا ما كنت كنعرف حتى واحد من غيره. تيماك حنا قلنا لك سيري ل l'abattoir عارفي عباد الله، وانت حنا قلنا لك سيري تخدمي على راسك ولا سيري تقراي ولا سيري تريني ولا سيري شي حاجه، كنت كنعرفوها هو. لا مالك حنا تي ما يفوتك الحال تتعرفي السته عاد باش تي عاد باش تسمي انت قولبتيه. لا اختي لا صافي، ما بقاتش المراة حاضيه راجل، سر السعادة يا راجل. اللي حاضيه راجل والسر ومعتقده على ان سر السعادة هي راجل، راه غتعيش مسكينه في العقص. راجلي كيجي مع العشاء كنحطو ليه وكيخرج يجلس في الطوموبيل ويهضر شي ساعات عاد يدخل. ما فهمت، هو مصاحب كيهضر مع صاحبته، يهضر مع صاحبته، تخافي من والو. كيقول لها احبك، توحشتك حبيبه، رانا تعشيت وما عجبنيش العشاء حيت هي حبيبه ياك سامح. كنت كنصرف على واحد 8 سنين وبغيت نتفارق عليه، ولكن بغيت شي طريقة نرجعو بها رزقي، واخا هو باقي باغي، واخا هو باغيني. وعلاش هو ما غيبغيكش؟ تتصرفي عليه وما يبغيكش؟ ما فهمتش حتى شي حاجة. باغا ترجعي رزقك من واحد حازق. سيري بعدي من الحمد لله والشكر يا عقتي بعد. راجلي كيبقى يتقلق من ابسط الحاجات وكيهجرني، ما يقرب ليا واخا نلبس واخا نتقاد. امي ايوا كاينه وحده في الحياة، ماشي انتي اللي في القلب مربعه. الشريف العلوي ديالك على علاقة مع شي انسانه ولا كيحبها كاع؟ والله راجل ملي كيبغي شي وحده ما كيبقاش يقبل مرته. عرفتيش علاش؟ حيت بالنسبة ليه نتيا هي الحاجز الوحيد اللي ما مخليهش يعيش الحياة السعيدة مع الانسان اللي كيرتاح معاه. وكيفاش غنرجعوك ليه؟ كما كنت زوينة بزاف ورا سنين الزواج وجوج بنيات. شفت البارح في المراية راسي ما عرفتش شنو معاهم. جاكم النعاس وقيل. جاكم الناس واش جاو هاد القناة انا وشنو؟ والله يهديك اختي، سيري بدلي ساعة اخرى، الله يرحم لك الوالدين. لا وبدا يجي عندي العقص. سير عيطوا لي على البولماني سير. ولا دابا حنا غنبداو، حنا في عمري 21 عام، راجلي كيدير السبب التلفازة في الصالون حتى 3 الصباح عاد كيجي ينعس، عام باش مزوجين. وراجلك بخير زعما؟ ها؟ تفرجي تيا وياه، ياك كيدير السبه بالتلفازه؟ ايوا ديري السبه تاتي بالتلفازه ونعسي حداه، قولي يلاه نتفرجوا كاع نسهروا، تي ماش تابعك تيا، بقاي تفرجي تيا وياه تدخلي تيا وياه، صافي تتشوفي شنو هادشي شنو كاين، واش كيهضر في التليفون، واش كيشوف شي حاجة، واش كيدير شي حاجة، حيت كنولف شي حاجة. المهم خاصك تعرفي شنو كاين. السيد بحال كان، فهمت، بحال كان مولف شي حاجة وبقات عاجباه. شحال في عمره هو؟ قلت بيا شحال في عمره؟ راجل اللي كيسهر ولا السبت ويجي حتى للحد، بصحتهم. عندو 40 عام وتي تزوجتي بيه وعندو 40 وانتي عندك 23. شاكي بنادم ولا باغي يلصق، بنادم ولا باغي يتزوج. اختي ما فهمت والو والله، بنادم ولا باغي يتزوج ما على بالوش. 23 عام وهي عندها 21 وهو عنده 40 عام، فارق السن ديال 20 سنة، 20 سنة بينه وبينه، 20 عام. سي اختي وتغطاي مزيان، تغطاي سخني سخني والله، تغطاي اختي، تغطاي ونعسي. راك باقي خاصك تبقاي حدا امك، تي راه باقا ما تربيتيش، تي راه باقا ما كملتيش. والله اختي هاد السيدة هادي لا باقا خاصها تعيش الطفولة ديالها، راه حشومة هادشي والله الا حشومة، وحق الله والله الا حشومة. تغطاي تغطاي ونعسي. نصاوب لك بنت الناس. يشري لك الدار بالسر ويصرف عليك. امتى شتي تتزوجي بيه بالسر؟ الا خدالك جي ناخدك انا موراه، حيت غيطلقك، فهمتي؟ راه كيضحك عليك هذا اختي، والله اختي لا كيضحك عليك، والله الا كيضحك عليك. بين العمى، بين العمى، ايش هو غيسكنك في دار، فهمتي؟ والله حتى غيسكنك في دار وغيصرف عليك، ولكن ما عمرو غيشري لك دار سميتك. النصب ولا صح والله الا ولاو كينصبوا عليكم. وحده قالت لي شنو رايك في الزواج بالباكستاني؟ طفرناه حتى مع اللي من جنسك، طفريه مع واحد ماشي من درن، هذا تي باكستاني بحال باكستاني بحال لبناني بحال. راجلي كيوصل الموظفة خدامة معاه حاملة، شنو دير؟ حاملة مسكين، شوفي شكون حملها. انت دابا ما فهمتش انا المراة واش هو مركب مراة مزوجه، راه خاصو يخاف على راسو، فهمت؟ راه هي راه مزوجه، حتى حنا مزوجين وما كنركبوش معنا وحده ما مزوجاش، ما كنركبوش معاه، ولينا خايفين. تيديكلاري بدير مو مصيفطيهم الحبس بجوج وهنينا كاع من هادشي كامل. هو حتى هذيك الساعة دير ليه تنازل وراجلها يدير تنازل باش صيبه كحلة حامله. شوف ياسمين تاهي قالت لي كره، فهمتي، زيف حياتي فايقه حتى لوحدها، كره حامله معاه، بعدي من السيدة، بعدي من السيدة. هاي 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 راجلي ضربني، سيري ديكلاري بيه، سيري ديكلاري بيه في ال commissariat، ما يبقاش يضربك، سيري اختي. من بعد 20 يوم زواج حرك شموخ تحياتي، حرك وبدل النمرة، حرق بات مصباح، عمرنا دوينا، داز على هادشي دابا عام. اش بغيتي دابا انتي؟ سيري عند محامي وطلقي غيابي وسير الله يعاونك. انتي دابا ماكتي، سيري طلقي صافي، حرك سير غير رجع ديال بون غادي بيت عطيتها. وكما راجلي 5 سنوات وأنا مزوجة وحصلته كيخوني وأنا في المغرب وهو في إسبانيا ومازال مطلعني، تعقدت، مازال مطلقني. كي صيفط لك فلوس ديري علاش تراجعي اختي، وسيري خدمي وسيري تقراي وسيري راجل ولا من راجل تاتي ما خانكش اش غيدير؟ تي كنتي تصحابي تما غادي يحج 5 سنين اش غيدير فيها هو؟ ما غاديش يعاشر مرا، اش غيدير؟ يعاشر كلبه. شتي مريضه، شتي كتصحابي بحال الراجل بحال المرا كيصبر كاع، ما يصبر الراجل كاع. اللي قال اللي راجل بعد منا 3 شهور، 3 شهور وقال لها ما درت والو، راه كذب عليها. هضره الخاوي كيما هو غادي للعمرة. راجلي كيحماق عليا، عايشه معاه بحال شي بنوته في الدار، كيشري ليا اللي بغيت ولكن ما كيعطينيش الفلوس في يدي، شنو ندير؟ شنو بغيتي؟ كيحماق عليك وعايش معاك بنوته ونغنوغه وفغنوغه وغنغينا، هي زيد اش باغا. عزيزه اختي تحية كبيرة لك. اشنو يعطيك الفلوس في يدك؟ سيري اختي، سيري تنعسي، وسيري تنعسي، راه كتقلبي على شي حاجة خايبة. كنقول لك اللي كاين. سعفيني. كي دايرة عزيزه؟ لاباس؟ غبورات. الدويره كنسمعك ادوي. كيفاش نخلي غير راجلي اللي ندمتيه في الخيانة واش ما غاديش يعاون؟ حلفوا باء وقسموا برب العالمين وقسموا بصحتهم وعاودوا. إلا ما يداش الله أختي غيعاود، هذا الله غيب، عطية فرصة. إلا عاود راه غتأكدي، ما كنتي على الزربانة زعما. ها هو الحال صباح. رأيت عليه.